السلام أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم معايا من جديد فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم كما كتشوفوا القريشلات أو القرص التقليديين اللي كيجيو خفاف بحال القطن بدون أي مجهود وبمقادير اللي بسيطة في متناول الجميع. كنحتاجو لهم في المقادير. عندي هنايا واحد الحبة ديال البيض. عندي معلقة كبيرة ديال خميرة الخبز. يعني من الأحسن نستعملوا الخميرة المعجونة باش تساعدنا أن العجين ديالنا يختمر دغيا أحسن من الخميرة الفورية، حيت كتاخد الوقت أطول سورتو دابا مع البرد. عندي هنا معلقة ديال النافع، عندي الزنجلان، وعندي هنا واحد الساشي ديال الفاني، تقدروا ديروا الزهر. عندي هنا خمارة، كاس ديال المدافي، كاس ديال سنيدة، سكر حبيبات، وكاس ديال الزيت، وقبصه ديال الملح. عندي هنايا في القصريه اللي غادي نجمع فيها، عندي هنايا هاد 500 غرام ديال الدقيق، اولا جوج ديال الزلايف. غادي نضيف لهم القبصه ديال الملح، غادي نضيف ساشي ديال الفاني، وغادي ناخد السنيده، غادي ناخد تقريبا واحد المعلقه نضيفها لهاد الخميره، نضيف عليها شويه ديال المدافي باش نخليها هكا تتفاعل ليا، عاد نجمع بها العجين. عندي هنايا الكاس ديال الزيت غادي نضيفه، الحبه ديال البيض، ونضيف ساشي ديال الخمارات الحلوه، النافع، معلقه ديال النافع اللي كيكون هكا خضر، يعني كنقيوه كنخليوه خضر ما كنحمروش، حيت هما ملي غادي يطيبوا غادي يعطيو النكهه. والزنجلان حتى هو غناخد منه تقريبا مقياس 2 معالق كبار، واللي غادي يبقى ليا غادي هكا غنزين به من الفوق حتى هو ما محمرش. وغادي نبدا نجمع هذا الخليط ديالي كامل. هاد الكريسات هادو راه ما كندلكوهمش، فقط كنجمعوا العجين، يعني ساهلين ما فيهمش الخدمه، وفي نفس الوقت كيجيو لذاذ وكيجيو بحال القطن، وكنكونوا عارفين شنو درنا فيهم احسن من اللي كيتباعوا يعني على برا. يعني هكا نوجدوهم على يدينا يكون احسن. صافي هنا بعد ما هذيك الخميره كتفاعل ليا مع السنيده وداك الماء اللي درت ليها، غادي نجمع بها دابا. نحاولوا نجمعوا هاد العجين ونخليوها يعني ما تكونش خفيفه وما تكونش قاصحه، يعني بين وبين. وكنبقاو هكا نضيفوا في هذاك الكاس ديال الماء، يعني نقدروا ما نكملوهش كامل، انا بقى لي تقريبا منه واحد شويه ديال شويه، يعني ماشي بزاف، تقريبا استعملت الكاس كامل. يعني كيبقى على حسب الدقيق ديالكم واش كيشرب ولا ما كيشربش. صافي كنحاول هكا نجمع مزيان هاد العجين. صافي هنايا كما كتشوفوا كيولي طري. صافي خديته ودرته في واحد الاناء اللي غادي نخليه باش يختمر فيه. تقدروا ديروه في الطنجره ديال الضغط حتى هي كتساعد انه كيختمر دغيا. كندهنو هكا بشويه ديال الزيت من الفوق،
وكنغطيه هكا بسلوفان ونخليه حتى كيختمر على خاطرو تقريبا 3 ديال الساعات. كيختمر لينا مزيان. ضروري هاد المرحله هادي حيت حنا ما دلكناش، ضروري نخليوه يخمر مزيان. الا كانت هكا عندكم شي بلاصه فيها الشميشه غتغطيوه بواحد المنديل وتخليوه حتى يعني كيتضاعف الحجم ديالو. كما كتشوفوا هنا انا من بعد ما خليته ضاعف الحجم ديالو، غادي نزول ليه هذاك البلاستيك الغذائي وغادي نحاول هكا نفرغ منه الهواء اللي كيكون فيه. راه كتجي العجينه ناجحه 100%، كتجي هكا مهويه. وغادي ناخذ هنايا الزيت غندهن به يدي مزيان، وغادي نبدا نقطع كوريات كيبقى الحجم على حساب الرغبه ديالكم، بغيتوهم صغار ولا كبار. انا هنا غنديرهم شويه متوسطين، ما يكونوا لا كبار ولا صغار. كنكون دهنت اللاطه ديال الفران بالزيت، راه ما كيلتصقوش. كندهنها بالزيت كنوضع فيها هاد الكريسات هادو. وهاد الكميه هادي خرجت ليا تقريبا 12 وحده. تبارك الله، يعني كتخرج واحد الكميه لا باس بها. الا بغيتو يمكن لكم تضاعفوا المقادير. وصافي غنكمل بنفس الطريقه، غادي نقطعهم والا بانوا ليا هكا يعني كبار شويه غادي نقص منهم حتى كنحصل على الحجم اللي بغيت. كنديرهم هكا شويه من بعدين، يعني كل كوريه نخلي واحد المسافه بيناتهم باش ما كيلتصقوش ليا، حيت كيزيدوا كيخمروا. ومن بعد نتلاقى بكم مني نكملهم. بقاو معايا ما تمشيو فين. صافي هنا من بعد ما كملت الكريات ديالي كاملين شكلتهم، غادي ندهن يدي بشويه ديال الزيت وغادي نحاول هكا نبسطهم. يعني ما نبسطوهمش بزاف، غير شويه هكا. يعني هكا باش كيجيونا، يعني ما كيجيوش هكا لداخل عامرين بالبضعه. يعني هكا كيكون حسن ملي كنقرصوهم كيجيو، حيت هما غادي يزيدوا يتنفخوا كيجيونا مزيانين، كيجي الحجم ديالهم هو هذاك. يعني ضروري ما تخليوهمش هكاك كيما كتقطعوهم، تخليوهم ضروري هكا تبسطوهم شي شويه. صافي هنا من بعد ما كملتهم كاملين، يعني هكا كنبسطهم شويه بيدي كما قلت لكم. ضروري غادي نحاولوا نغطيوهم هكا بالبلاستيك الغذائي
ونعاودو نخليوهم يختمروا المرة الثانية حتى يعاود ثاني يضاعف الحجم ديالهم، يعني كيطلعوا واحد شويه. ونتلاقى بكم باش نشوفوا كيفاش غادي ندهنوهم. ما تمشيو فين، خليكم معايا. هنايا غادي نحتاجو الصفر ديال البيض باش غادي ندهنو هاد الكريسات. كندير ليه واحد القطرات ديال الخل باش كيحيد لي الزفوريه ديال البيض. غادي ندير ليهم شويه ديال القهوه سريعه الذوبان باش كيعطيونا واحد اللوين زوين ملي كيطيبوا كيجيو محمرين. صافي كنخلط مزيان هذاك الصفر ديال البيض مع النسكافيه قهوه سريعه الذوبان. وغادي ندوز دابا باش غادي ندهن هاد الكريسات. كيما شفتوا هنايا من بعد ما كيخمروا راه كيضاعف الحجم ديالهم. راه شتي واخا خليت المسافه بيناتهم يعني هكا التصقوا ليا ماشي مشكل. غادي ندهنهم بهاد الصفر ديال البيض، ندهنهم مزيان كاملين، يعني ندهن لهم الوجه ديالهم والجوانب. صافي هنا من بعد ما كملت الكريسات ديالي كاملين دهنتهم مزيان بهذاك الصفر ديال البيض. غادي ناخذ هنا الجنجلان وغادي نرش عليهم هكا الزنجلان من الفوق واحد الكميه لا باس بها. بالنسبه للناس اللي كيبغيو هكا الشكلاط في الوسط ديال الكريسات راه يمكن لكم ديروه، يعني حتى هو كيجي لذيذ، كيجي مذاق مختلف. وتقدروا تحتفظوا بهم غير هكا عاديين حتى هما كيجيو لذيذين بزاف. غادي نكمل هاد الكريسات كاملين، غادي نرشهم مزيان بهذاك الزنجلان وغادي ندخلهم الفران اللي كيكون مسخن من قبل. تكون العافيه مهيله تقريبا واحد 15 دقيقه وكيكونوا طابوا مزيان ووجدوا ديك الساعه ان شاء الله نتلاقى بكم باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم في طبق التقديم. والكريسات ديالي من بعد ما كيطيبوا هذا هو الشكل النهائي ديالهم. كما كتشوفوا كيجيو هكا اللون ديالهم محمرين هكا ومذهب اللون ديالهم هكا زوين. كما كتشوفوا راه كيجيو تماما بحال اللي كيتباع على برا. نتمنى ان شاء الله تجربوا الوصفه اللي عطيتكم، راها ناجحه 100% بدون اي مجهود او اي عناء. ما كندلكوهمش. السر ديال هاد الكريسات او هاد القريشلات هو انهم يختمروا مزيان. كما شفتوا راه خليتهم انا حتى ضعف الحجم ديالهم. كتولي لنا العجينه ديالنا هكاك مهويه، وهذا هو السر باش كيجيونا هكا خفاف وقطنيين كما كتشوفوا.
كنتمنى ان شاء الله تجربوهم وتخليو لي التعاليق ديالكم وتخليو لي البصيمه الزوينه ديالكم. الدعم ديالكم كيهمني باش نستمر في القناه. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما كل ما هو جديد. بطبيعه الحال من فضلا منكم وليس امرا. ونخليكم في أمان الله مع فيديو جديد ووصفة جديدة إن شاء الله. إلى الملتقى. مع السلامة. بالقناة وتفعيل الجرس لضمان وصول فيديوهاتنا لكم.